شاف هشام تيفي قال لنا احسن شلاضه اللي كيديروها الناس في الصيف واللي كيبغيها كلشي هي البطاطا. وزاد قال لنا هنا غنعطيكم واحد الطريقة باش كتجي ميدمه وبنينه ولذيذه. يلا هنجربوها ونشوفوا اذا صح غادي تجي بنينه ولا لا. الحاجة الاولى غادي تجيبوا un plat اللي يدخل ال four، ديروا فيه الفلفله تاعكم. هو استعمل فلفله الوان، انا ما كانش عندي درت هذه. تزيدوا عليها شوية تاع ملح، شوية اعشاب منسمه، شوية فلفل، شوية ثوم بودره، شوية بابريكا وزيت زيتون. دخلوها على 220 درجه حتى لوين طيب معاكم. من جهة اخرى راح تجيبوا البطاطا نتاعكم. هو قال لكم من الافضل تخلوها بقشورها، تفوروها ولا تغلوها، mais انايا نقيتها وفورتها. donc نتوما عندكم حرية الاختيار، soit ديروا كيفو ولا ديروا كيفي انا اذا كنتو عجزانين. في هذاك le temps راح نجيبوا un récipient كبير اللي راح نخلطوا فيه السلطة تاعنا. نديروا حبه تاع طوماطيش مقطعينها رقيقه، شوية تاع بصل، انا ما كثرش بزاف parce que ما نبغيش في la salade، شوية maïs، شوية زيتون وبيض مغلي. هو ما دارش البيض مغلي mais دار l'avocat، انا ما كانش عندي، ودار ال thon، ما نبغيش بزاف في la salade. ونزيدوا البطاطا تاعنا بعد ما تكون طابت ونخلوها à côté باش تبرد شوية. دوكا راح نجيبوا un petit récipient اللي راح نوجدوا فيه الفينيغريت تاعنا. اول حاجة غادي نحطوها في le bol هي هذيك الفلفله اللي طيبناها، راح نقطعوها رقيقه بزاف ونخلوها بالماء والزيت هذاك اللي طابت فيه. وزاد عليها القزبر مقطع رقيق، mais انا ما بانتليش بلي القزبر غادي يجي بنين في السلطة، donc عاودتو بالمعدنوس. تزيدوا شوية عصير الليمون على حسب الذوق، وشوية بصل اللي مقطع رقيق اللي خليناه من هذاك الاول اللي حطيناه مع البطاطا، ونزيدوا هذيك الزيت اللي طابت فيها الفلفله. هذه ما جبتهاش من راسي، هو دارها، voilà la preuve. un pot yaourt grec، شوية ملح، ونزيدو زيت زيتون، نخلطو كل شيء وهكا la vinaigrette تاعنا غادي تكون واجدة. نزيدوها على هذيك البطاطا وندوقو. الا كان شفتو بلي خاصها حاجة ملح ولا عصير ليمون ولا زيت زيتون اكيد راح تزيدوا لها حتى لوين تولي مليحة. شوفوا باش نكونوا متفاهمين، انا السلطة تاع البطاطا من افضل واحب السلطات عندي، نموت عليها. لو كان ناكلها كاع الصيف وكاع العام ما نكرهش منها، mais هذه جات بنينه اكثر. en plus de ça راهي منوعة، ناكلو شحال من حاجة في حاجة واحدة برك، راهي صحية 100%، ناكلوها بدون تانيب الضمير. جربوها ما غاديش تندموا عليها. pour plus de recettes ما تنسوش تخلوا les j'aime، commentaire وتابونيو. à la prochaine.